يا اخي يصقعني. لا لا. اوه لا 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 لا، مستحيل، لا مستحيل. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. المقطع هذا راح يكون map Flash، الجزء الاول نزلته من قبل وشكرا لكم على الدعم فيه، وهذا الجزء الثاني راح يكون اصعب بكثير، فيمكن اخذ فوق ساعتين في ال map، فيعطيكم العافية جميعا الدعم. ويا ليت ما تنسوا كود ال shop اللي هو VSL، واذا شريت شيء ولا شيء ارسلوا لي على الانستغرام، ارسلوا على انستغرامي في سلوم مثل اسم قناتي، وشكرا لكم على الدعم. وبس خليكم على المقطع. رجعنا لكم الحين في ال map. انا وين اروح؟ طيب هل انط كذا؟ وين؟ Hello. If you need a help with this level, just watch my YouTube videos, search for Floster and you will find me. Okay. وين نروح طيب؟ واضح ساعتين في ال map واضحة. طيب وين نروح يا ولد؟ تعال هنا. ايوه. انا رايح فين؟ الزبدة هنا bouncer. Okay. بعدين طيب وين نرقى؟ وين نروح؟ اوه وين نروح؟ هذه ما تذبح. وش اللي ما صار تذبح؟ هنا هذه الكور اللي هنا ما تذبح. يقول لك welcome، هذه بداية يعني، هذه بداية بس. كل هذا بداية. Welcome to the Flash 2.0. People didn't. هذا 100 So level I اللي guess- سويناه انا ريفريكس اللي قعدنا فيه سنة. إيه، لا. فهذا بنقعد فيه سنتين ونص. Use بس كود في هذا اس ال، المرة subscribe قناتي بس. Enjoy. The Enjoy. death run has 50 levels. Can you complete all of them? انا بالنسبة لي لا، بسحب على سلوم بخليه يكمل Good luck. المقطع Okay. لحاله. السلام عليكم. طيب خلاص يا فخو خلاص. هلا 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 هلا. Okay. Damn damn damn. ها ها ها. والله بغيت تجيب العيد. Level 2 يا عيال، level 2 قاعدين نموت فيه، level 2 يعني level 0 Okay، متى فيه 7 Okay، مرات. لو سمحت اسكت شوية. وش فزت يعني؟ ايه عديت. وبعدين انا بسحب عليك اصلا، بعلق واحدة بسحب عليك. وشلون هذه؟ الو والله لخم الوضع ما يصلح كذا، ما يصحش. يقول crouch. نفس ذيك عرفت تذكرها. وش هذه؟ تكفون. شلون هذه؟ Okay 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 level 5. Zone يا الله. اما zone. والله في zone هو اللي موت فيه الله يقوم من الشغلة. مت. ايش صار؟ شو صار؟ العب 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 العب. خلصتها؟ ايه يلا تعال 6. إيه. إيه. هذه وشلون ها؟ اللي وش بعد؟ Okay خليني بروح، خليني بروح. روح انت اول. يقول use code VSL. ابي ابغى يطيح. عشان اعطيه عزم على هذه. وصلت. امشي. ولا اصبر اصبر. امه توه. شباب والله وش ذا؟ كثير. وش ذا؟ لا، أخذت لا. Point. كذا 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 يا قلبي. الله. Level 7 اخيرا يا ساتر. شوفني جنبك. يا ولد وقفني. يمين. يمديني اجيك تصدق ولا؟ يلا تعال. متعدي. خلني اروح انا. يا الليل مرخيص. ها. يا الليل. ها ها. Easy. خذ. ايوه. Easy كفو. تدخل من هنا تطلع من هنا. الله. خش على السرعة صدقني. اخر. تبن تبن. شكلك ولا بشكلك. تعال تعال. لا لا تكفى تكفى الله يخليك. مت؟ Level 10. افتح. ايه. اوه. طيب. ايوه. الله معاك يا سلوبي، يلا معاك. وانا عارفك. كم في بكس تقول لي؟ اوه ناوي يا الاخ. Level 12. هم level 12. ريفركس ايش فيه؟ يلا يلا. ترى ال level الاصفر ذا سهل. Okay. مرة سهل ترى. اما سهل. مرة سهل. Okay. ما في checkpoint. Easy. بسرعة لازم على السرعة. Okay. على سرعة على سرعة على سرعة على سرعة. أيوه. لا لا bouncer. انا ضيعت ال bouncer ذا يا شيخ، الله يقطع. الله ياخذ ليك صاير تحت ال bouncer. ايه هدى اعصابك يا ريفليكس. والله صعبة يا ابوي، رخيص فيها. Crouch هنا. Easy easy 15. Easy. لحقت سويتها؟ وراي انت؟ الاشياء مفعله. Okay كانت مفعله. انا اتعب وذا ياخذ بارد مبرده. انا الله. Trolled. This is ها؟ This is a flash death run, not default death run. Look under the space, the speed pad there is hidden. لا لا تموت، اصبر اصبر، لا تموت، اصبر، خلني اموت عشان اجيك. يلا يلا يلا. كيف؟ Okay. Balls there. وخر اقول. ماخذ balls كلها. طيب. يا ساتر. ال cover الثالث اللي قدام صعب. شوف المحظوظ عدى. عديت في مرقف. Easy easy ريفلكس، لا تخليني يعني. الله يا ساتر، وش ذي؟ يا ساتر اللي بعدها. Damn damn. الله وصلت. Dropper هنا يا ساتر. اخذت بس checkpoint عشان ما نعيد ذا ال level مرة ثانية. Yep. اوه سويت اللي بعدها. Damn اول مرة. يا اخي يصقعني. لا لا. اوه لا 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 مستحيل، لا مستحيل. سويت نطه عند باب من اول مرة، سبحان الله. ابلعوا. Damn اوقف لك ريفلكس ولا وش؟ لا امشي. وله Okay. 21 ريفلكس. وش ذا؟ Okay مت مو ب easy. Checkpoint هذا يا اخي. اوه 22 جبتها ريفلكس. وش الشغلة؟ انا معصب انا، لا تكلمني. 23. Damn damn damn. والله اني اضغط space لما ينط. لا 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 مستحيل مستحيل مستحيل. لو اوه 24 24. Choose the right path. ها؟ ايه قلت right path يعني مكان شيء واضح يعني. Okay الحين اذا جاك المكتوب choose the right path لف يسار على طول. ها يسار يمين. Okay خلينا نحفظ. يسار يمين يسار يمين. Good. Do you remember the path now؟ لا ما اذكر. يسار. بسم الله. Okay level 27 easy هذا اتوقع. ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. يا اخي نط نط نط. بعدين ساتر واللي هذا نفس اللي قبل. ها ها وشو؟ اوه والله جريت block مخفي في الهواء. يا الله حسبت اني مت. الله ياخذ الفيزا. Damn. Okay okay okay. اشتغل space تكفى اشتغل. الباب لازم تكون نفس السرعة ترى، لا تبطأ ولا شيء كذا، عطى السرعة. اي بس يا اخي اصقع فوق اصقع يسار اصقع. اوه damn تكفون. اوه 29 ريفلكس. روح. Okay ما اذكر الالوان يا اخي، اذكر انه ازرق ولا احمر ازرق برتقالي اخضر. لا بنفسجي بنفسجي. اوه سويتها. روح. Damn والله damn ما عرفت نفسي انا. تعليك تعليك. حلو انت مرحلة كذا. 31 31 31 تكفون 32 ريفلكس. روح. والله damn ما عرفت نفسي. تكفى لا 33. لا لا لا، لا مش معقول، في سيناريو مجنون. حلو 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 حلو، تكفون تكفون تكفون، لا تكفون، 34. اقسم بالله ما مصدق نفسي. اوه في ثلج damn. لا لا لا، سؤال صعب، سؤال صعب، دخلني مع الزبال. دقيقة. الباب. دقيقة دقيقة دقيقة، تكفى. الله والله اقسم بالله ما مصدق نفسي يا عيال. انا ايش اليوم؟ ما شاء الله يعني. اعطى نفسه عين الحين ما مخلص ال map. والله تعرف فمي بتكهرب من قوة ما اني مو بعارف اتكلم. لا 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 لا، 36 reflex. ول ول ول، ترى حلي. اي هين. والله سويته بالغش شوي. فعل الفخوخ اللي قدامك. لحظة لحظة، خلني الغي السرعة. انا حاط ان السرعة يعني by default، sprint by default هذه off، وسويها الحين ان شاء الله. حركات غش، لعبتي الغش. easy. المخ هنا، المخ هنا يشتغل. sprint by default on واللي okay okay والله اخيرا دخلت مع الباب. تكفون. الله 39 reflex، 39 damn. هذه شلون يعني صار يمين كذا؟ الله الله الله، 40 40. الو lag، هل هو راح speed ولا ايش؟ اي والله شكله راح speed. دخلني 41 reflex، 41. قفز حواجز، قفز حواجز. الله 42. لا لا لا، damn damn damn، ايش قاعد تصير؟ ايش قاعد تصير؟ ايش قاعد تصير؟ ايش قاعد تصير؟ 43. ايش قاعد تصير؟ ايش قاعد تصير؟ 44 reflex، الباب 45. روح تعدي بسرعة يا اخي. الله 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 الله، لا لا لا. المسار اللي تمشي فيه زي النيون كذا، مدري ايش، الاصفر، لونه اصفر. والله ما ادري وش، بس okay. وش ذا ال zone؟ هلا والله 27. الله 46 46. كلنا على هم ساره وانا على همي. سريت سريت اوه okay. هذا ال block المخفي. سويت شيء glitch يا ساتر. غشاش ذا السلوم، ما ادري شلون يعني. امه في ثلج وانا مسوي بجرب فخوخ. يبا ما شفتها. اتوقع كذا نط صح علي؟ اي ودني. لا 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 لا، the final level. وصلت؟ the final level damn. اخر level، اخر level. 2000 years later. مع اني سهران عشان اصور مقطع، بس ما سهران. سهران عشان يصور لكم مقطع يا شباب، يا شباب. طيب طيب، نفس اللي قلنا، نفس اللي قلت. الله اخ GG. والحين عدي. wow finally. اقسم شباب شباب شباب، ما ابغى اصارخ لان اهلي نايمين. okay قاعد تصور الصبح عشانكم، اقسم بالله العظيم. كذا شاب اسل. ال reflex خلص ال map قبلي، بس قال خلني ها الله اني صايم. طيب عموما بس هيك مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. اقسم بالله خلصنا ال map رقم قياسي، مدة التصوير كان 40 دقيقة تقريبا. فيعطيكم العافية جميعا على المشاهدة، وشكرا شكرا لكل واحد ضغط زر like، شكرا لكل واحد كتب comment يحفز، شكرا لكل واحد حط code ال shop. اشتركوا في قناة ريفلكس، باذن الله ترجع قريب قناة ريفلكس، فدعواتكم دعواتكم دعواتكم. قناة ريفلكس متسكرة حاليا، لكن باذن الله ترجع قريب. اشتركوا عنده، عزوا له، لان يوم سكرت قناته كذا كم مشترك ما ادري الغوا الاشتراك، فنبغى نرجع الاشتراكات. اشتركوا عنده، قناته في ال description و code ال map في ال description. يعطيكم العافية جميعا على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا بال map، ان شاء الله استمتعتوا بالمقطع. للامانة استمتعت مرة، فاشوفكم على خير، سلام.